نحكي انا على روحي من منطلق علاش اخترت بن علي وباش نختار بن علي. انا شاب تونسي تولدت في مدنين ودرست في مدنين، وبعد جيت نقلت لتونس ودرست في تونس وعملت المسرح ومارست المسرح. انا وخرجت لبرا وشفت واكتشفت اللي كونه المسرح في بلادنا، المجال اللي عندنا، خاصة فيما يسمى بحرية الرأي والتعبير. يعني أنا نحكي لك مثلا كل المسرحيات، أقسم وراس بنتي، كل المسرحيات اللي عملتهم حتى حد ما منعني باش نقول، حتى حد ما قال لي دون تأثير ودون تأثير. يعني من أول مسرحية عملتها لليوم أنا كشاب نلقى روحي محاط، يعني نلقى الجامعة، درست الجامعة، يعني درست المسرح في الجامعة، نلقى أعلام في بلادي تمارس المسرح بكل حرية، بكل مسؤولية، بكل شفافية، نلقى إطار، نلقى يعني أنا نختار بن علي لأنه بالنسبة لي أنا مش سند للثقافة فقط، أيضا سند للشباب. بصراحة أنا نحس فخور جدا أني تونسي، خاصة كي نمشي للشرق ولا نمشي حتى لأوروبا. يعني كيفاش يحكيوا على المسرح التونسي، كيفاش يحكيوا على الشباب التونسي اللي يمارس المسرح، المهنة المسرحية في تونس، نعتز. D'accord؟ Donc أنا مع بن علي.